هي ماشي je pense، هذه هي. هي. شحال كان في عمرك في هذاك الوقت علي؟ على بالنا بلي الامور ماشي سهلة، c'est pas vraiment facile، يعني ان واحد يجي ويتكلم معاك دائما على واحد عاشرو وعاش معاه حياته pratiquement كاملة، et puis كان هنا في البداية، et puis ماهيش عشرة برك تاع موسيقى، يا محبة راهي صحبه راهي بزاف عفايس بزاف امور. On fait une petite pause مستمعينا الكرام، نقعدوا معاكم، رانا معاكم هكذا ما تبوجيوش. حنا واصل un titre، نسمعوا اغنية تاع حسني الله يرحمه، نعاود نرجعوا لكم شوية هكذا le temps اللي نتنفسوا، نخليو كذلك علي يعاود يرتاح à l'aise، ونعاودوا نزيدوا نحكيو، ومازال المشوار تاع حسني كبير الله يبارك، ونعاود نرجعوا كذلك على les anecdotes اللي كان عاشهم علي اللي راهو معنا، علي بو عبد الله اللي راهو مشرفنا بحضوره في هذا اليوم. سليم محمد.